تعرف لما تكون لحالك بالغرفة وتكون وقتها ماسك جوالك ولابس سماعاتك وقاعد تتفرج على فيديو بالجوال او قاعد تسمع لك حاجة وفجأة تسمع احد يناديك عبد الله، وقتها تستغرب وتحس انك سمعت انه فعلا في احد جالس يناديك، واول ما تنزل السماعة هدوء كامل يعم المكان، والصوت اللي كان يناديك اختفى ولا رجع من جديد. قصتنا الغريبة وبطلتنا لهذا الفيديو تقريبا صار معاها نفس هذا الموقف، ولكن الموضوع كان يخوف أكثر. مين هي هذه البنت وإيش قصتها وإيش الأصوات اللي كانت تسمعها بالضبط؟ كل هذه الأشياء راح نعرفها مع بعض في فيديو اليوم. السلام عليكم يا اخوان، الاخبار شو زوين؟ ان شاء الله كلكم خير وتجيبون هذا الفيديو. هلا وسهلا بالجميع. قبل لا نبدا باي شيء، ايش الدعم الاسطوري هذا؟ يعطيكم العافيه يا اخوان على الدعم في الفيديوهات الماضيه، ويعطيكم العافيه على الدعم بالفيديو هذا يا اخوان. هذا واحد مره وافق. قبل اسبوعين يا اخوان نزلت هذه القصه وتكلمنا عن قضيه غابي. تفاجأت يا اخوان بكل امانه الموضوع عجبكم اننا نجيب كذا قصص حقيقيه، الجرائم ولا الاحداث غريبه صارت مع ناس ونرويها هنا في القناه ونحلل بعدين في الكومنتات بعد ما نسمع القصه. نريد قصص حقيقيه وربي شرحك رهيب، بس ما طلبت شيء. هذه السلسله ولا بلاش، كثر منها، نكثر لك من السلسله هذه ولا تزعل. ما ادري ليش حسيت اني داخل مطعم واقول لك كثر لي طحيني على الشاورما. لا عبد الله انك تسخيف انك ما قلتها. يا اخي طريقه تقديمك مشوقه لابعد الحدود، والله تعليقك هو المشوق لابعد الحدود صدقني. الزبده فهمت الفكره يا اخوان، كثير كومنتات كانت جايه على هذا الفيديو بنفس هذه الطريقه، وعلشان كذا اليوم جبنا لكم قصه غريبه جديده. مصدر قصه اليوم يا اخوان جاي من اخونا 16، اذا راح تحصلون رابط قناته تحت في الديسكربشن يعطيه العافيه. عاد قبل لا نبدا بالقصه يا اخوان اشتركوا بالقناه ما كنتم مشتركين، فعلوا زر الجرس واضغطوا زر اللايك اذا عجبكم الفيديو. طولت كثير في المقدمه، خلونا نبدا في قصتنا اليوم. في ليله من ليالي الشتاء بالضبط في سنه 1984 في مدينة لندن كانت موجودة بطلة قصتنا لليوم، مريم. هذا هو اسم بطلة قصة اليوم، مع العلم يا اخوان ترى هذا مو اسمها الحقيقي، احنا بس قاعدين نتخيل ان اسمها مريم. مريم يا اخوان عمرها 30 سنة، وفي ليلة من الليالي كانت قاعدة في غرفتها وكانت جالسة تقرأ كتاب، وفجأة بدأت تسمع صوت داخل راسها يقول التالي: لو سمحتي لا تخافين، نعرف انه الشيء هذا ممكن يسبب لك صدمة، ولكن خلينا نعرف عن نفسنا. احنا الشخصين كنا نشتغل في مستشفى اطفال وجينا اليوم نساعدك. وات؟ ايش فيه؟ دقيقة تونا بادئين القصة. المصيبة يا اخوان انه الصوت هذا اللي كانت جالسة تسمع مريم كان صوت واضح ومسموع، ولكن المصيبة الاكبر انها لحالها بالغرفة وما معها احد. مريم وقتها ما استوعبت الموضوع، يعني انا ما استوعبت الموضوع، فكيف هي راح تستوعب؟ فاهمين؟ تجاهلت الموضوع مريم وكانت مصدومة بنفس الوقت، الين ما رجع الصوت داخل راسها يتكلم ويقول: مريم لا تخافين، وترى هذه ما هي هلوسة او تخيلات، احنا جايين علشان نساعدك. مريم وقتها قاومت وحافظت على هدوءها قد ما تقدر الين ما غفت ونامت، ولكن اول ما صحت من النوم مباشرة انطلقت لدكتورها. بالفعل وصلت للدكتور وقالت له الموضوع اللي صار وياها امس بالكامل. دكتورها عاد وقتها مباشرة حولها يا عمي المختص نفسي يفهم في هذه الامور اكثر. والله بالفعل حولوها على الدكتور النفسي وانقلت السالفة للدكتور النفسي كاملة من جديد. الدكتور سمع القصة ولكن ما لقى اي تفسير طبي للموضوع، وقرر انه يقول لمريم وقتها انه انت جالسه تهلوسين وانه هذه تخيلات وما في اي شيء ثاني ممكن يفسر هذا الموضوع الا انك قاعده تتخيلين، وعلشان كذا امسكي هذا المضاد ان شاء الله بيساعدك انك تخففين هذه الهلوسه وما تفكرين باشياء وتتخيلين اشياء هي اساسا ما هي موجوده. طبعا يا اخوان الدواء اللي الدكتور اعطاها لمريم هو مهدئ اعصاب، يستخدمونه او يوصفونه للناس اللي عندهم من اضطرابات بالتفكير والهلوسه اللي المفترض ان مريم جالسه تعاني منه. والله فعلا طلعت مريم من الدكتور استخدمت الدواء هذا او المضاد لمده اسبوعين تقريبا، والامور زي العسل، التخيلات والاصوات وكل شيء اختفى
تماما، لدرجة انه مريم انبسطت وراحت للدكتور بعد اسبوعين بنفسها علشان تشكره انه من جد الوصفة اللي انت اعطيتني اياها كانت فعالة وفادتني كثير. وعاد وقتها هي وهو وكل الناس اقتنعوا ان الاشياء اللي كانت جالسة تعاني منها مريم هي مجرد تخيلات. رجعت مريم بعد كذا لبيتها واهلها وهي كانوا جدا مبسوطين ان الحمد لله طلعت سليمة وما فيها اي شيء وان اللي كانت تعاني منه مجرد تخيلات. فقرروا يطلعون رحلة. طبعا الرحلة يا اخوان كانت خارج لندن، يبغون ينبسطون الشباب، وبنفس الوقت طبعا كان هدف الرحلة هذه انه يغيرون جو بمناسبة انه مريم طلعت سليمة. والله بالفعل ضبطوا اغراضهم، الكل كان مستعد، الكل كان مبسوط. جاء اليوم المنتظر، اخذوا اغراضهم وقرروا انهم يمشون برحلتهم. الأوضاع كلها تمام، مريم كانت قاعدة وهادية، زوج مريم كان قاعد يسوق والأمور كانت طيبة، إلين فجأة رجعت الأصوات لمريم وكانت تقول: مريم لازم ترجعين على لندن في أسرع وقت ممكن، أنت الآن في خطر. لازم تروحين على العنوان اللي راح نعطيك إياه وتطلبين مساعدة وعلاج من المكان اللي راح تشوفينه، بالعنوان اللي راح نعطيك إياه. يا ساتر، يعني ما بدانا ننبسط، ما بدانا نقول دعاء السفر حتى. الزبدة بعد ما سمعت الأصوات هذه مريم مباشرة انطلقت لعند زوجها وقاعدة تقول له أنه الأصوات رجعت براسي من جديد، وقاعدة تقول لي أنه لازم أرجع لندن وتوجه لهذا العنوان وأطلب علاج أو مساعدة من المكان اللي موجود بالعنوان هذا. زوجها وقتها رفض وقال انسي الموضوع، قبل أسبوعين رحنا احنا للدكتور وقالوا أنه الأشياء هذه مجرد تخيلات ووهم، أرجوك لا تخربين علينا العطلة هذه واستمتعي فيها. مريم وقتها مقتنعة أن الأصوات هذه حقيقية، واللي كان مخوفها بنفس الوقت انه قالوا لها انت حاليا في خطر ولازم ترجعين. فما استسلمت وقتها، قعدت تتكلم زوجها من جديد ورجعت تناقش اهلها رايح جاي، الين ما اقتنعوا اخيرا انهم يرجعون على لندن علشان يطمنون بس ويثبتون للمرة الثانية لمريم انه اللي قاعدة تمر فيه مجرد تخيلات، وان شاء الله بعدها تنتهي هذه القصة. والله بالفعل انطلقوا هي وزوجها للعنوان اللي الأصوات أعطتها لمريم. والله بالفعل وصلوا للعنوان. المكان كان عبارة عن قسم من أحد الأقسام اللي كانت موجودة في مستشفى لندن، وهذا القسم بالتحديد هو قسم مختص لفحص الأدمغة والتصوير الشعاعي والأمور هذه. وفي نفس اللحظة اللي وصلوا فيها لهذا المبنى رجعت الأصوات لمريم من جديد وكانت تقول: مريم لازم تدخلين المستشفى وتطلبين انهم يسوون فحص لدماغك لسببين. السبب الأول انه في ورم خبيث موجود بدماغك. السبب الثاني الورم هذا ممكن يتضاعف ويسبب لك مشاكل جوا الدماغ. دخلت مريم بسرعة وقتها المستشفى وطلبت انهم يسوون فحص، ولما سألوها الدكاترة مين حولك لين عندنا وايش سبب الفحص اصلا، فكرت وقتها هل تقول لهم السبب ولا برضو ما بيصدقوني وبيحسبوني واحدة جالسة اهلوس. فقررت انها ما تقول لهم وقالت انه ما في اي احد حولني عندكم، انا جاية بنفسي وابي افحص. رفضوا وقتها الدكاترة انهم يفحصونها، كانوا يقولون غير منطقي انك تفحصها بدون سبب او بدون توجيهات او حتى نصايح من دكتور، وخصوصا في موضوع خطير مثل هذا. قعدت تفكر مريم وقتها كيف تقنعهم، كيف تاخذ فحص من هذا المكان وهي ما عندها شيء منطقي تقول لهم عليه. ولكن فجأة جاتها فكرة. رجعت مريم مباشرة للمستشفى الأول اللي قابلت فيه أول دكتور، قالت له اسمع رجع الموضوع معي مرة ثانية، الأصوات رجعت من جديد، وقالت لي التالي أبغاك تساعدني وتكتب لي أي ورقة أو توصية علشان يقتنعوا ذاك المستشفى إنهم يسوون لي الفحص. الدكتور وقتها ما قصر وياها وكتب لها على طول هذه الورقة اللي تحتاجها، وانطلقت مباشرة للمستشفى اللي الأصوات اللي كانت براسها دلتها عليه. وبالفعل أول ما وصلت أعطتهم الورقة، اقتنعوا وقتها المستشفى وعملوا لها الفحص. وهنا كانت الصدمة، طلعت نتائج كل الكلام اللي الأصوات قالتها لمريم صحيحة. كان في ورم خبيث موجود جوا راسها. في اللحظة هذه انصدم الجميع، كيف؟ الموضوع غريب. الدكاترة نفسهم وقتها برضو كانوا مصدومين انه ما في اي اعراض تدل على وجود هذا الورم، فكيف هي اكتشفت وجود هذا الورم بدون اعراض؟ على العموم الدكاترة قالوا لمريم وقتها عندنا حاليا حلين، يا انه نسوي عملية ونستأصل هذا الورم، والحل الثاني انه ما نسوي شيء لان الورم هذا واضح انه كان موجود فترة براسك وما سبب لك اي حاجة. طلبت وقتها مريم انه يسوون العملية، مع ان الدكاترة وقتها حذروها لانه العملية هذه شوي صعبة، بس مريم وقتها اصرت وقالت انه ابغاكم تسوون هذه العملية. وبالفعل عملوا العملية الدكاترة، والعملية هذه وقتها سببت ضجة جدا كبيرة. ممكن تسأل وتقول ليش؟ لأن العملية هذه نجحت بدون وجود أي مشاكل أو أي أعراض جانبية لمريم. وبعد ما انتهت هذه العملية رجعوا الأصوات للمرة الأخيرة لمريم وكانت تقول: انتهت مهمتنا هنا، جايين علشان نساعدك وهذا احنا ساعدناك، مع السلامة.
وفعلا كانت هذه آخر رسالة تسمعها مريم منهم. انتهت القصة إلى هنا، وإلى يومكم هذا ما لقوا أي تفسير منطقي للأصوات اللي كانت جالسة تسمعها مريم أو عن مصدرها. اوكي يا اخوان، انتهت قصتنا اليوم. حرفيا يمكن هذه اغرب قصة سمعتها بحياتي. مو طبيعية يا اخوان، يعني لو ما قال قصة حقيقية يعني سيدا بقول قصة خيالية وتأليف على السريع، بس لا، الواضح انه القصة هذه من جد حقيقية. والاهم من هذا كله يا اخوان المتعة. انت اهم شيء انك استمتعت بالقصة، هذه اللي انا احتاجها فقط. عاد اذا ما استمتعت بالقصة ان شاء الله المقطع الجاي يمتعك. ايش اقول لك بعد؟ تكفى استمتع بالقصه ما اقدر. اكتبوا لنا يا اخوان تحرياتكم بالله، وايش تتوقعون مصدر هذه الاصوات، وايش الاشياء اللي كانت قاعده تصير مع مريم بالضبط تحت في الكومنتات. ان شاء الله راح اقرا تحليلاتكم وتحرياتكم. يعطيكم العافيه على المشاهده يا اخوان. هذا كان كل شيء عندنا للفيديو اليوم. نشوفكم ان شاء الله على خير بالفيديو الجاي. كان معكم عبد الله، ويلا Dream team, you're dramatic, we back at it, get the dials, check the static, get the flow.